مساء الخير. ولا يوم كان وجود زينة بالأكاديمية عابر أو هامشي، دايما موجودة بحيويتها، بضحكتها، بالتمارين، بالدروس، ودايما القلق رفيقة وطموحها تكون بالمقدمة. عملت اللي ممكن تعمله ب 11 أسبوع، وبعد ال prime صار وقت تجهز الشنط وتودع نصيف وكل يلي بقيوا بالأكاديمية. ها؟ شو؟ cadeau إلك cadeau لطيف. والله جميلة جميلة. حبيبتي انت ما في غيركم، انت اطلعوا، لا عم تطلعوا منه. بعت لكم كوارث فضائية من عندكم. ان شاء الله. ايه ما بدها رايحة على البيت. يا بدرية أنا مش زعلانة، أنت بعرف تقولي مش زعلانة، ما بتتخيلوا أنا قديش مبسوطة. بعرف لأنك أنت أصلا بيوم ال éval قلتي أنا بدي أطلع خلص نفسيتي تعبت. ما في داعي تعيدي الحكي. لا زينة لأنه شايفتك زعلانة مني وأنا مبسوطة. يا بدرية شو زعلانة؟ مو شايفين عم ضب وديكم واحد واحد وأعطيكم حبي وحناني بس حتى بغراضي متلبكة. زعلانة مني؟ زينة شو؟ زعلانة مني؟ ما زعلانة من ولا حدا. بخير مين أنا بخير مين؟ شو بك؟ حسيت ما بالعكس، بس مشغول. هي لرحمة. ما بحب يا الله عليك هو كله ضرب بس. شو؟ شو بدي ازعل؟ من أي شيء؟ كيف؟ شو بدك انتو حياة الله لو جربوا هالشعور بقى من يوم ورايح ما هي الشحاطة لك وحمراء؟ لا تبع رحمة. والله؟ لو نجرب نفرح؟ بأكد لك. والله؟ حياة الله. قولي شو بدك، شو جيب لك؟ سلمى علي. شو عامل شغلات؟ في بعدي. شو بدي ازعل؟ هيك احكي اللي انا بدي احكيه اللي لاهلي، هيك دايما لاهلي بالذات. صرنا 3 شهور في بتسبح فيك. يلا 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 تعود هون يلا. لا تاكلي يا عشاي. شو تتذكرني؟ ليه ما طلع الاسبوع الجاي تكوني رح تنبسطي. لا زعل زعل. ذوقك راحت. يا طاهرة ايوه انت ليش بتخبي ورقتك؟ ما كتبتي ورقة ارقام لاحظتوا؟ هلا ما عملت. عم بطلع. مايك هدوء هدوء مبروك. group hug، تعالي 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 تعالي. I love you. سيبوا على بعض. يلا. احسن. شو عندي على. لا تبكي. يلا روح روح. لا تبكي. روح يلا باي. يلا روحي باي. ما بدك. يلا باي. قبل ما تترك 77 يوم بحلوة ومرة، وقبل ما تصير الأكاديمية وراها واللقب حلم مكسور، قالت كلام طالع من قلبها. Rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. لا مو زعلانة أنا، بالعكس مبسوطة. أهم شيء إنه لسه في ناس كتير جوا. يسلم لي الطريق انا الجوزات، يسلم لي الله لغليغو لغليغو مزود لغليغو. أنا قلبي بريء قلبي هتحبي، قلبي بريء قلبي هتحبي، دايما يحميني وبصدق قلبي، أنا قلبي ده البنات وفيهم في شلون كمان اخواتي واعز، يعني كان رفيق معهم، كان كل شيء سهل، انه انا رفيق معهم، بتمرن معهم، بعمل كل شيء معهم، فهيك تعلقت فيهم بالذات يعني اللي هلا ضاربين يعني مو يعني كان كل ما بضل حدا زياده معي كل ما نتعلق اكثر ببعض. اكيد عدت على نصيب، بس يعني شهر وطالع يعني هلا نطلع اهله برا حتى اليوم وهيك. شو في؟ لا شو الشفتير السحب الموتور اللي مركبيته قديش شفاط الساعة تبعه كم واط؟ شوف شوف يا حبيبي شوف، طلع فيك اسمعني اسمعني اسمع مني وشوف. يسلم لي الله اللي حاطط قمطة. انت مع بعمل رقبة شلون عليك؟ شو بايديك؟ فيك تتنفس إذا سكرت لك أنفك وأذنك؟ فيك؟ ولا بدك حكيني، لا تصبحني ولا تمسيني، لا تمسيني، لا بدك تراضيني ولا بدك تحكيني، لا تصبحني ولا تمسيني، لا تمسيني، انساني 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 اعمل معروف. لا بأحلامك لا بأوهامك رح ترجع لو بتلاقيني، لا سلامك لا كلامك ولا منك نظرة بترضيني. الماضي اللي كان بقلبي ما عندك مكان، يا يا من زمان من زمان من زمان معك break أول ومنكون مع كينج كونغ. Cette petite larme, tape sur des solos, sur des pianos, sur tout ce que Dieu peut te mettre entre les mains. Meurs sans rire ou sans chagrin. Mais que tu n'aies rien, que tu sois roi, que tu cherches encore et pour toi qui sont mon toi.